المغربي شنو وقع ليه اليوم ضد منتخب سيراليون. يا ربي السلامه، راه فاش عاودوا لي السيناريو وداكشي اللي وقع راه حد الان مازال ما تقبلتهاش، مازال ما دخلتش ليا العقلي. راه الهربه. كما كتعرفوا المنتخب المغربي كان عنده ماتش اليوم ضد منتخب سيراليون، match amical ما محسوب ما والو. ولكن فين كاين المشكل؟ المشكل في هذيك واحد ديال سيراليون. علاش سيراليون تماركي علينا عباد الله؟ سيراليون اصاحبي منتخب عادي جدا، علاش يماركي علينا واحد؟ علاش؟ ربحنا فرحت حقاش ربحنا. مزيان انك تربح ماتش قبل كاس افريقيا، اللعابه كيطلعوا لهم المعنويات، لعابه كترشق ليهم، كيدخلوا بواحد الطاقة ايجابيه. ولكن هذاك الواحد علاش سيراليون ماركت علينا واحد؟ نتلاقاو مع الكوت ديفوار ولا مصر، اش غنقولوا؟ كنضحك الاخوان. وليد الركراكي في هذا الماتش جرب اللعابه بزاف، ما دخلش.